Bonjour, je suis Hanedi Mhanna, actrice franco-égyptienne. اتفضلوا هاخدكم معايا النهارده Opening Cairo International Film Festival. يلا بينا. Si tu savais comme je l'aime, ton petit cœur à la traîne. بحب الغنى قوي قوي. كنت عايزه ابقى مغنيه اصلا قبل ما ابقى ممثله. والاغاني الفرنش حلوه قوي وفيها بوزيتيف انرجي قوي وفيها حاجات لذيذه وفيها حاجات في من كل حاجه، فالاغاني بتسهل قوي على فكره. انا حاسه انه في حته من فرنسا في مصر. الوقت ده بالذات هو ده اكتر وقت بيعدي بسرعه وما بحسش بيه، عشان ده الوقت اللي احنا عايزينه ناخد وقتنا فيه عشان نجهز، بس بيروح بسرعه قوي. طبعا نفسي امثل في فرنسا اكيد، وبالذات بقى بفرنسا اللي هي لغه الام بالنسبه لي، ودي اللغه بالنسبه لي اللي انا بفكر بيها. اكتر مكان بحبه في فرنسا غالبا بيت جدتي. بيت جدتي الله يرحمها. فرنسا فيها حاجات كتير قوي قوي حلوه. مش هتفهموا يا جماعه دلوقتي، هتفهموا بعد ما البس. See you later. انبسطت قوي ان انا قضيت اليوم معاكم. Et maintenant je suis prête pour le Cairo International Film Festival's Red Carpet. وجو في دي بيزو. باي.